بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله العظيم في هذه اللحظات الطيبة وبعد هذه الصلاة العظيمة وفي هذا المكان الطيب المبارك إن الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم عن سورة التين، دقائق يسيرة مع هذه السورة المباركة العظيمة افتتحت بالقسم. والتين والزيتون، هاتين الثمرتين العظيمتين إشارة إلى بيت المقدس، وأقسم الله بهاتين الثمرتين أولاً لبيان فضلها، وبالنسبة للتين هي فاكهة لها فوائد عظيمة للبدن، وأما الزيتون فهو إدام ويدخل في أدوية كثيرة جداً الزيتون. وهاتين الشجرتين إشارة إلى بيت المقدس، والمراد بالإشارة هذه إن هذا المكان خرج منه أنبياء كثير، وأعظم هؤلاء الأنبياء عيسى بن مريم اللي خرج من هذا المكان. ثم جاء القسم الثاني اللي هو الطور، وطور سينين. الطور هو الجبل الذي كلم الله عليه موسى عليه السلام وأنزل فيه سورة كاملة، سورة الطور، لأن هذا الجبل العظيم حصل هناك المكالمة التي حصلت بين موسى وبين ربه. وسبحان الله أيها الكرام، الطور سينين هي صحراء سيناء، والجبل هذا في المكان هذا المبارك، وحصل هناك المناجاة التي حصل بين موسى وربه. وعلى كل حال الطور سينين هي إشارة إلى بعثة موسى عليه السلام من الآخر. بعدها جاء البلد الأمين مكة، وسمي أميناً لأنه من دخله كان آمن. أمين المراد به الأمن، وهو إشارة إلى مبعث نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. طبعاً هي الأقسام الثلاثة بدأ بالأدنى وليس فيهم دني، عيسى عليه السلام أولاً، ثم أعلى منه درجة موسى، ثم أعلى من الاثنين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وهي إشارة إلى الكتب الثلاثة، التوراة والإنجيل والقرآن، وإشارة إلى الرسالات الثلاثة وإلى الأنبياء الثلاثة. وجاء القسم بهذه الصورة، جاء القسم بعد جواب القسم جاء بعدها لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. هنا جواب القسم أيها الكرام، أقسم الله سبحانه وتعالى أنه خلق الإنسان في أحسن صورة، في صورة غافر، وصوركم فأحسن صوركم. خلق الإنسان كما قال الإمام ابن عربي عليه رحمة الله، يقول: ما خلق الله خلقا أحسن من الإنسان، لا ظاهر ولا باطن. جعل حياً كريماً متكلم، ينطق، ينظر، يسمع، يقوم. جعل خلقه معتدل قائم، ما جعله يمشي على الأربع، ما ينحني، يأكل بيده ما يأكل بفمه. المهم أنه كرمه، فخلقه تكريماً. خلقه سواء من جعل له عقل، والعقل هذا هو الذي هو يميز الإنسان عن سائر المخلوقات. العقل هذا أعظم مخلوق خلقه الله، العقل، وعليه مناط التكليف. فجعل الإنسان عاقل، جعله سميع، جعله بصير، وخلقه في أحسن صورة، وخلقه على الفطرة: خلقت عبادي حنفاء. وكلفه بالأمانة، وهي أخطر شيء، لأن الله سبحانه وتعالى خلق الكون هذا اللي نحن فيه، خلق الدار والساكن. خلق الدار في 6 أيام،
بدءا بالأحد وانتهاء بالجمعة. آخر مخلوق آدم، بعد خلقه وتسويته عرضت الأمانة على السماوات والأرض والجبال، وقالت يا رب ما لي إذا أنا حملتها؟ قال إن أحسنت كافأتك وإن أسأت عاقبتك، فأبت وأشفقت من حملها. وطبعا يا جماعة عرضت الأمانة على آدم عليه السلام فحملها، وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. يبقى الآن إيش الأمانة؟ ما هي الأمانة؟ التكاليف الشرعية، هذا واحد. أولا ما بينك وبين الله، ما بينك وبين الناس، ما بينك وبين نفسك، هذه تشمل جميع الأمانة. سمعك، بصرك، لسانك، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك إيش؟ تسأل عنه، كل شيء. هذه المخلوقات كلها أيها الكرام، هذه الأشياء الأمانة هذه. العجيب في الأمانة أيها الكرام إنها وردت في صحيح البخاري، قال نزلت الأمانة في جذر يعني في أعماق القلب، يعني مع الفطرة، مزروعة مع الفطرة الأمانة. والأمانة هذه مرتبطة بالإيمان، إذا وجد الإيمان وجدت الأمانة، وإذا فقد الإيمان فقدت الأمانة. ولذلك سبحان الله أيها الكرام، لما حملها الإنسان جعل السماء سقف له، والأرض فراش، والجبال أوتاد، والشمس ضياء، والقمر نور، والنجوم يهتدي بها في ظلمات البر والبحر، وحمله في البر وحمله في البحر، وسخر له الكون كله. وجاءت الآية اللي بعدها يا جماعة سبحان الله، لما قال وحمل الإنسان إنه كان ظلوما جهولا، بعدها قال ليعذب الله المنافقين والمنافقات. الآن الأمانة إذا ما قاموا بها يعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، هذا اللي بيعاقبون، ما حملوها، ضيعوها. وبعدين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. شفتوا هذه السورة العظيمة، والتين والزيتون، كرم الله هذا الإنسان واجتباه بعبادته، فإذا شكر الله على هذا التسخير وعلى هذا التكريم وعلى هذا الاجتباء ارتفع إلى أعلى عليين. وإذا لم يشكر الله على هذا التكريم ولم يؤدي الأمانة وفرط وضيع سينزل إلى أسفل سافلين. ومن هنا أيها الكرام الله سبحانه وتعالى كرمنا واجتبانا وصورنا فأحسن صورنا، وخلقنا في أحسن صورة، فانقسمنا بعد هذا التكريم إلى قسمين: قسم لم يشكر، وبدل ما يعبد الله اللي خلقه ورزقه بدأ الإنسان يعبد هذه الأشياء اللي سخرها الله له، فعبد الشجر وعبد الحجر وعبد القمر وعبد الشمس وعبد البشر وعبد الأصنام وترك عبادة الله. يقول هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشيطان، بدأوا يعبد الشيطان. ولذلك يا جماعة إذا في علامات الساعة يرسل الله رياح تقبض أرواح المؤمنين، يبقى من شرار الناس، يجيهم الشيطان يقول ألا تستجيبون؟ قال إيش تأمرنا به؟ بهذه الصورة ألا تستجيبون؟ قال إيش تأمرنا به؟ قال فيأمرهم بعبادة الأصنام فيعبدونها. فكل من عبد بشر شجر حجر مخلوق هو في الأصل يعبد الشيطان، من الآخر يعبد الشيطان. وإذا عبد الشيطان، الشيطان يدخل علينا في الخلق هذا عن طريقين: أولا تغيير الصورة الآن خلقنا الله في أحسن صورة، يدخل في التغيير الآن. قال ولآمرنهم فلا يغيرن إيش؟
خلق الله، تغيير الإنسان، يغير الشيطان يدخل عليه في تغيير صورته، والثانية تغيير فطرته، الفطرة هذه. ولذلك يا جماعة الشياطين تنزل وتغير هذه الفطرة عن طريق إيش؟ الشبهات والشهوات. إذا الناس سبحان الله أيها الكرام من علامات الساعة، من علامات قربها نزع الأمانة هذه. وهي الأمانة يا جماعة هي التكاليف الشرعية هذه، الصلاة والصيام وعبادة الله وترك حدود الله، هي الأمانة هذه، هي من علاماتها رفع الأمانة. جاء الأعرابي قال يا رسول الله متى الساعة؟ قال إذا ضيعت الأمانة. ولهذا يقول لك إن هذه الأمانة إنه ينام الإنسان فتقبض منها الأمانة، يبقى منها شيء يسير، ثم ينام النومة تنزع منها الأمانة، حتى قال مثل الجمرة لما تدحرج على رجلك وينتبر، يعني يطلع فيها زي الموية كذا، تشوفها منتبرة كذا منتفخة، تشوفها من الظاهرة كذا، لما تقالبه كذا وله صعب. ما هو قال يعني جاورته؟ قال لا. قال تعاملت معه بالمال؟ قال لا. سافرت معه؟ قال ما عرفته. تشوفها من بعيد تشوفها كذا. ولذلك الأمانة هذه تشوفها من الظاهر طيب، ولكن لما تقالبه كذا إذا ما عنده شيء. وإذا الناس سبحان الله والكرام هذه الأمانة اللي عرضت. ولذلك سيعذب الله المنافقين والمنافقات وسيتوب على المؤمنين والمؤمنات. وبالنسبة للمشركين والمشركات والمنافقين والمنافقات هذا ضيع الأمانة، فهؤلاء سيدخلون النار وينزلون إلى أسفل سافلين. ويا ليت الأمر يكف ذلك. طبعا أسفل سافلين باختصار النار، يدخلون النار. ليش؟ ضيعوا الأمانة، تركوا عبادة الله، تمردوا على أوامره وارتكبوا حدوده، تجاوزوا حدود الله سبحانه وتعالى، ينزلهم إلى الله إلى أسفل سافلين في أقبح صورة، في أقبح صورة. ما هو خلق في أحسن تقويم، في أحسن صورة. والله يا جماعة إنهم جايبين صورة واحد يعني لا زال حي، قد عمره 80 سنة، طالع في وجهه سبحان الله يا جماعة، تشوف ظلمة الكفر والمعاصي في وجهه. قد هو سبحان الله، مع أنك لما تشوف صورته، جايبين صورته وهو باقي شاب، وصورته لما وصل 80 تشوف فيه فرق هاي. ليش؟ ترى الكفر والمعاصي ينزل، ترى هذا بس باقي في الدنيا، إذا مات يصبح وجهه أسود وتزرق عيونه، وينزل في أقبح صورة إلى أسفل السافلين، يصبح أخس المخلوقات بعد ما كرمها الله على جميع المخلوقات. وإذا طاع الله سبحانه وتعالى يرفعها الله إلى أعلى عليين في أحسن صورة. قال أول زمرة تدخل الجنة وجوههم على صورة القمر ليلة البدر، على صورة القمر ليلة البدر. هؤلاء في أحسن صورة وفي أعلى عليين، أجر غير ممنون، يعني غير مقطوع وغير ناقص، لا منقوص ولا مقطوع. باقي آيتين: فما يكذبك بعد بالدين. يعني الله سبحانه وتعالى لما خلقنا وانقسمنا فريقين طائع وعاصي، رفع الطائعين وسبحانه وتعالى أنزل العاصين إلى أسفل سافلين. جاء السؤال: طيب إيش اللي يكذبك بيوم الدين؟ يقول: ما هو السبب الذي جعلك تكذب بيوم الدين وتكذب بيوم القيامة؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ يعني فيها تفسيرين. التفسير الأول: لا يليق بحكمة الله، يقول: أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ الله سبحانه وتعالى لو ما في بعث، ما في جنة وما في نار، كان يكون اللي تصلي واللي ما يصلي كلهم سواء، كان يكون المجرم والطائع كلهم سواء، والمؤمن والكافر كلهم سواء. لكن هذا لا يليق في حكمة الله سبحانه وتعالى. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ وفي نفس الوقت أليس الله بأحكم الحاكمين؟ يعني الحكم العدل، يدخل هؤلاء جنة بفضله ويدخل هؤلاء النار بعدله. ولذلك أحكم الحاكمين لأن رفع المؤمنين الطائعين في الجنة، وأحكم الحاكمين أنزل هؤلاء المجرمين إلى أسفل سافلين في أقبح صورة. هكذا انتهت الصورة أيها الكرام، ونسأل الله أن ينور قلوبنا
بالإيمان ويشرح صدورنا بالإسلام. اللهم إنا نسألك أن تبيض وجوهنا يوم تبيض وجوه ويوم تسود وجوه، لأن لله يوم تبيض فيه الوجوه تسود. نسأل الله العظيم أن ينور لنا ولكم في الدنيا وفي الآخرة. اللهم اهدنا سواء السبيل، اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمارنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم.